عسلامة عسلامة، وينكم البنات؟ وينكم؟ توحشتكم. عسلامة حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله ربي يدومها النعمة ليكم، وان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، تكونوا في السخانة هذه ان شاء الله تكونوا مرتاحين، وان شاء الله ربي يبرد علينا وربي يرحمنا برحمته. حسيلو رحم بال abonnés جدد اللي دخلوا معايا واللي تبعوا فيا، ونقول لكم راني توحشكم برشا، خاطر عندي برشا ما عملتش فيديو بحكم سخانة وصغار كيما تعرفوا تلهيت شوية. اليوم شينا دجاجات عربي يا اخي، مشي عندنا دجاج في الغابة عاملينها في الكوري. توا نهير نمشي نعمل معاكم فيديو غادي. يا اخي قال لي عندي برشا، معناتها نقولوا احنا الدجاجات ما يولدوش العظام الكل. يا اخي ذبحنا 4 كعيبات، كنت باش نعملهم حسيلو باش نركحهم الكل. يا اخي لقيت مي مقصوص، باش نغسلهم الكل ونركحهم. يا اخي مي مقصوص على البخت. اليوم مشيت خديت كعبتين غسلتهم، عندي شوية مي غسلتهم بيه، والاخرين خليتهم عملتهم في sachet وحطيتهم في الثلج ونعملهم مرة اخرى معاكم. اليوم باش نعمل معاكم مرمز بالدجاج العربي. هما شاهينا كرهنا اللحم وكرهنا حسيلو ماكلة اللحم عقب العيد والكل. يا اخي شينا دجاج. غسلت الكعبتين هذوك، غسلتهم ونحت لهم هما صلخوهم déjà في الغابة وركحوا لهم امورهم كل شيء. هي ماهر يستنى فيها، يحب ال déchets كلها بتاع الدجاج باش اللوحة يهز الجرو متاعه. شفتوه كيف واقف عليه الجرو، عاملة فوق سطح الفوق هو. جا اختي يستنى فيك باش نكمل ال déchets كلها باش يهز الكلب متاعي. حاسيلو لهني قلت له خرج لي الماعون باش نطيب، خاطر يديا كلها مسخة، ويجيب لي الماء باش نغسل بيه الدجاج. كما تعرفوا تشوفوا والله العظيم تعبونا بقصان الماء في السخانة والكل، كما تعرفوا غسيل وطيب وتعرفوا التخميل كل يوم وكل. يا اخي جو قصوه على الصباح الماء والله العظيم صدقيني شيء. حسيلو البنات لهني غسلت الدجاجات بالماء اللي عندي، دجاجتين هذوك صغار. كما تعرفوا اللحم الدجاج العربي ديما كاسح، مش كيما اللحم الدجاج العادي، معناتها ناخذه فيه ديما يكون الدجاج العربي اكسح شوية اللحم متاعه. يا اخي غسلتهم الكل باش نفوحهم ونركح لهم امورهم، وباش نحطهم يطيبوا شوية في الكوكوت ونفوحهم، ومن بعد نحل عليهم ونزيد نحط معاهم الحمص والبصل والكل باش يطيب لي بالقدا. تبعوني، تبعوا كملوا الفيديو للاخر، شوفوا اليوم ما شاء الله شهي مصلي على النبي بنا لا تقاوم بالدجاج العربي ما شاء الله، والله بنا لا تقاوم. عندنا برشا على الدجاج. حسيلو البنات لهنا غسلتهم مليح بالقدا، خاطر شو اسمه الماء مقصوص، ونغسل ونعاود نغسل ونعاود ونبزع في الماء ذاك. ماهر قاعد يلم في ال déchets كيما تراو لهنا قاعد نركح في التليفون. والله صدقوني سخانة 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 ما نحكي لكم مش وصل. نهير شيلي ونهير سخانة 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 مش عادية اصلا. déjà تشوفوني déjà باش نكمل نصور معاكم شوية ومن بعد نمشي نحل ال tenue متاعي، خاطر مانيش منجمة باش مش منجمتش بحكم سخانة الكوجينة والغاز وكله، ما نجمش نكمل معاكم هكا. نهير اليوم تاع تبحيرة. كما تشوفوا قاعدين تشوفوا نفوح فيهم الدجاجات و عملت لهم كركم وكليل وزعتر وشوية زيت وملح وكل، فوحتهم بالقدا، نزيدهم شوية ماء، ولهنا نحطهم في الكوكوط يطيبوا في عقالهم، خاطر هو كما تعرفوا الدجاج العربي كاسح شوي. كخ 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 ماما كخ. حسيلو البنات قعدت نحاول نلوج على ال briquet لهنا. لهنا قعدت نلوج على ال briquet. حسيلو البنات فسدوها لي الاولاد. مش حليت عليها و c'est bon، معناتها باش نوريكم المرحلة الاخرى، خاطر ما كملتش معاكم من الاخر الفيديو البنات وسرعت فيه. déjà سخنت كيما قلت لكم في الكوجينه، ونهير بصراحة ما نحكي لكم مش ما نجمش نكمل ال climatiseur، ما نجمش نحلها خاطر نطيب كما تعرفوا الدار مسكره، ما يجيش طياب و climatiseur يمشي، وما نجمتش نكمل لكم في الكوجينه بصراحة. سخونة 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 من الاخر. هني c'est bon جيت طيبتهم في الكوكوط طاب، وزدتهم الحمص والبصل كيما قاعدين تشوفوا. بعد يطيبوا مليح نحيهم ونحمرهم شوية في الطاجين، وكنك الماء اللي طاب فيه الدجاج الكل يقعد يطيب فيه الحمص فيه عقله، يعطي نكهة ويعطي بنة. صدقوني ما نحكي لكم مش ما نحكي لكمش ما نحكي لكمش. هذه الماء اللي طاب فيه الدجاج، حطيت فيه فوحت الحمص وركحت الامور بعد ما طاب شوي في الكوكوط فوحته، جا باش تشوفوه معناتها كيش هذا الدجاج c'est bon هنا كيما تشوفوه طاب juste.